اولا مرحبا بيا عندكم في هذا الموسم ديال سي عبد الله امغار اللي فعلا كيخليك ترجع لذاك الرونق وديك الجمالية ديال التمغربيات اللي بدينا كنفتقدوها. والله القسم بزاف المعلومات عرفتهم غير اليوم وانا في زيارة شبه عائلية ومع مجموعة ديال الاصدقاء عاوتاني عندي لهنا الجديدة، وقلنا نجيو نشوفوا هذا الموسم. تفاجات بعدد ديال الزوار الخيالي والهائل اللي فعلا كيخليك تلمس ديك اللمسة ديال التمغربيات اللي ما بقاش، اللي كما قلت لك بدينا كنفتقدوها. 4 المليون ديال الزوار في موسم ما ساهلاش، ما كنظنش واش كيجيبها شي موسم في المغرب. سعدات جديدة به وسعدات المغرب به. ديال المصلحة ديال الدرك الملكي contact نجيبوا اما المركز ديال مولاي عبد الله ولا الادارة ديال الموسم. اذا غنبقاو مع السي عبد المجيد الزرواطي من مدينة اسفي.